الأمومة هي الحياة، كل شيء بالحياة، أحلى شعور معقول يحس فيه الإنسان. It is unconditional love. هي المسؤولية، هي الحب، أجمل إحساس ممكن المرأة تحس فيه. الأم بالنسبة لإلي هي كل شيء بالحياة. الدنيا أم، شو الدنيا بلا أم؟ نترك البيت الصبح ونفل على شغلنا ونترك الأولاد بالبيت. To have the right balance between my career, my role as a wife and motherhood. وازن بين حياتي المهنية وحياتي بالبيت. بزعل كوني أنا أم بشتغل وما عندي هالوقت الكافي أقعد مع أولادي. أنا اللي عم بعمله كافي. أكثر شيء صعب هو الطبخ هلأ for me. أعمل balance بين العيلة والشغل. ماما جوعان، ماما بدي إياكي، كل وقتك بصير لأولادك. أنا بحب أقول لهم إنه ما في شيء مثل قلب الأم. Happy Mother's Day. شكراً كثير على كل التضحية اللي ضحيتيها معنا. ينعاد عليكم، ينعاد عليكي يا أحلى أم. ما في مثلك، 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 ما في مثلك.